السلام عليكم، صباح الخير، صباح الخير les clients تاعنا. بين البارح واليوم جبنا لكم جديد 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 والقوه والشبوبي عند العملاق البلاستيك. اليوم الله يبارك، كلش fort وكلش والاسعار معقوله، راهي من 10,000 ل20,000، 25,000. طلعوا لنا ال live برك. صباح الخير قناة شوف من دارك، الراعي الرسمي الكلش. السلام عليكم، commentيونا، طلعوا لنا live من فضلكم. سلام رونق، ربي ينور ايامكم. صباح النور. اليوم كاين جديد، اللي ما جاتش اليوم اقسم بالله غير راطات والله. عباكم حوايج يسخفوا. امين امين، نهارنا مبروك ونهاركم اكثر. نتوما هما البركة تاع المحل اقسم بالله. طلعوا لنا ال live، commentيونا شوية، نعاتلكم الله يبارك. يعني حوايج هما في البلاستيك نيلو، بصح اقسم بالله غير يسخفوا. شوفوا نبدا لكم بالكواج هذو الصغار وكاين الكبار. هذو ها اللوزي، اغير اللوزي اليوم. هذو الكواج هام جاو جدد. شوفوا الاسعار اليوم راني رايحة شوية، خاطر كاين اللي حط لهم الاسعار وكاين اللي ما حطش. اللي نعرفهم هاني نقولهم لكم، واللي ما نعرفهمش اني نزيد ندير live من بعد على ساعتين ولا ونزيد نقولهم لكم. واللي حبت تcommander حاجة ولا هنا في ال live، راح خليت 4 سلل ولا 5 وجاو داوهم الله يبارك وفرحوا بهم. صحيتو صحيتو هكذاك ال j'aime والقلوب. هيا نبداو. عندنا هذه ال porte-manger ثاني عايجه جديدة، هذه صغيرة، شوفوا واش مليحة تهبل. سامحونا ال live بركة ويتقطع. الشيخ بن ثابت راه غايب ولا غير غايب ليه، خاطر راح يولي البلع على ان شاء الله كي نحلوكم تلقاو اللوزي تم، وبربي ان شاء الله راح نكونوا معاه حنا. انا واحدة من الناس اللي كتب ربي ان شاء الله راح نكون في بلعلي، تسمى راح نولي مانيش هنا، حنجيكم من هي. السلام عليكم، صباح الخير. هاو امين. porte gâteau، هذه porte cake جديدة مليحة، تهز لكم les cakes صغار مثلا للولاد تخبيو لهم. هذه جاموس يا اخي، مش نيلو. جاموس، مش جاموس، هي مش نيلو هذه. صباح الخير من قسنطينه، صباح الخير عليكم من العلمه، وزياراتكم تشرفنا من جميع الولايات. اللي جا مرحبا بيه، وسامحونا لكان لقيتونا من ولا منا، الله غالب كيعود الغاشي ساعة ساعة. لا هاي نزيدو نروحو لهم، هم كاين فيهم les couleurs، ال blanc، هاي ال rose، ال bleu ciel، ال beige. هايا OK، واش نزيدو نعتب؟ كاين ال porte-manger ثاني، نعتلكم الكاس هذا ثاني ب10,000. نزيدو نروحو او ساعة ساعة يتقطع. الورق اللاصق مازال ما جاش، بربي ان شاء الله راح يكون السمانه الجاية، واللي ما كانش راكم تلقاو فيه بالعلى ثاني. حتى اللي راهم يسقسي ولا ال sèche-linge انا جبنا منه او متوفر هنا في الحانوت، وراح يكون ثاني في الحانوت تاع بالعلى. صباح النور اللي هذا وين التحقوا بينا، نقول لكم صباح الخير. هيا دخلوا وفرحونا بال commentaire ومرحبا بكم، واي تعليق جميل راح يكون من قلوبكم الجميلة. صباح الخير من سوق هلا، صباح الخير من وهران، الله يبارك. وين في العلمه بالضبط؟ شوفوا امام السكة الحديدية، توال السبيطار صروبه، صروب الخثير، صروب الخثير صحيت، السبيطار الكبير تاع العلمه. رونق كيعود عندك الوقت جاوبي المشتركات في القناة في فيديوهاتكم، ما عندكمش بربي ان شاء الله. اللي اني ساعة ساعة ندخل للقناة تشوف من دارك، وراح نجاوب اي استفسار ولا راح نجاوب. تشوف من دارك، اللي موش مشارك ولا يشارك ثم، وراح يلقى اي حاجة راني نجاوب. راني مالفه نجاوب المشتركات ولا على اي حاجة يسقسيوني نجاوبها. عندنا هذا الطباسه هذو ثاني تاع سلاطه تاع النيلو. قولي الاسعار، راني قلت والله غير كاين هذا وين حوايج جدد ما حط لهمش. عندنا هذو المغارف مزوج ب5000، سما الوحدة ب25 100 تاع inox. ها هذو زوج ب25 100، هذو solde. هذو ثاني ب10,000 تاع اللي قطعوا بهم الكيك. en solde ثاني. عندنا هذو اللي ما لقاوش منهم، هذو السلات تاع ال potager اللي تتحل هذه. انا زدنا جبنا واحد الموديل هكذا، دوك نعت لكم. وثانيه مرخاص 15000 ولا ماش حاجه. عندنا هذه القطاعه، زدنا جبنا انواع، نعت لهم امين. جبنا هذه. جبنا هذه. جبنا. وجبنا هذه، القطعة صحيت. وهذه كانت كاينه من قبل، وهذه هذو القطعات. عندنا هذه اللي عجبتني انا، ال brosse à dents تاع الضرسه، نعت لهم واحده، جبت لهم واحدة. هذه ثاني قدام، هذه ال brosse à dents تاع الضرسه، ها تسخف مليحة للطبه للولاد، ها هكذا وتحطي فيها الفرشيه تاعك. فيها ثاني من تسيح الماء اللي يقعد فيها. ها هذه ثاني فيها اللي صحيح، هذه فيها شغل هنا هذو باش يسيحوا الماء تاع وتتحل، هاي تسخف. عندكم هذه ثاني، شوفوا هذه شغل هذا تاع الدوش، واش يديروا فيه هذا؟ واش يحطوا فيها؟ شغل يحطوا فيه صابون. شوفوا هذه تحطي فيها صابون، شوفوا قاعدة كيما البانيو صغير، وتحطي فيها اي حاجة هكذا كيما راهي مرسومه هنا، ريحه تسمى قادرة شغل تاع bébé صغيرة، ندير لها فيها مثلا هكذا حوايج تاع les bébés ولا، ونسكروها وتجي تسخف. هذه normalement 10000 ولا 15000. هاي نزيدو نروحو لحاجة اخرى اللي نعت لهم، هذوك تاع صباح الفل، صباح النور عليكم وكل صباح الياسمين. هذه ثاني هانا جبناها جديدة، كاين في ال vert وكاين في ال rose، اي تتحلوا اكثر من الاخرين اللي جبناهم الاولين. ها هذه تحطيها في لافابو تاعك. عليكم امينه، هاي تحبس دير dédicace. البارح قالت لي لبنى هذيك ام ايسي، قالت لي ذيك رونق عسل فوق الارض. يا ربي يحفظك يعيشك، والله غير يعني ما شاء الله، يعني سبحان الله غير طلعتوا لي ال moral. الحمد لله الحمد لله، حتى حب الناس هكذا والله غير نعمه. المحل في بلعله، شوفي المحل اللي في بلعله وين exact، تويل روزا، وين حاله روزا رانا توالها. اختي تعيشي جاوبيني وعاودي لي السؤال دوك نجاوبك. اللي حاوس على المحل اللي في بلعله او بجانب الحانوت تاع روزا. يعيشكم. مازال ما حليناش في بلعله، normalement بربي ان شاء الله نهار السبت الا كتب ربي. عندنا هذه ثاني تاع الخبزة، انا زدنا جبنا منها. وشني ثاني جديد؟ واش عندنا جديد امين؟ هذا جديد عندنا من عندنا نعت لهم هذيك تاع الطباسه. هذه ثاني تاع الطباسه تسخف هكذا، تحطيها وتحطي فيها الطباسه تاعك. ام كاينين بزاف يسقسيو عليها وما لقاوهاش، انا زدنا وفرنا منها. اها هذه، وكاين في ال vert وكاين في الابيض. هذه تحطي فيها الطباسه هك. حلونا في سطيف بربي ان شاء الله الا كتب ربي، هنا حلينا هنا في العلمه بالك. شوفوا في la photo هذه ثاني تسخف، ورجات كاينه في ال gris. تقريبا كل يحوسوا على ال gris. وشني ثاني؟ porte-manger هذو 5000، هذو يا 5000، هذو 5000 porte-manger ات. نخبيو في الزيت فيها. ها سامحونا برك ال live راهو يتقطع بسبب حتى تاع بالعلى منين حوان تاع الجملة والشرخه. هذه ال coton disque، هذه العرايس ولا اللي حابة تدي حاجة مليحة. هاي انا جبنا منها الكمية تشويق قليل، يعني اللي تزرب غير تجي تخطف واحدة ولا زوج. هذه، وعندنا هذه تاع الاسنان، وعندنا هذه تاع coton-tige. حللهم واحدة يشوفوها. ال live تقطع على بالي. ها هذه تاع ال coton-tige 10000. coton-tige ولا cure-dent اي حاجة. هاي شوفوا واش باهيه تسخف. ها فيها هذا ال motif هكذا. هيا نزيد نكمل لكم. البيدون تاع اللي يطبق 65000 ومازال السلل تاع 3 ب45، ها مازالوا كاينين. اللي تحب تدي ولا دوك تقول لي غنديروا حاجة مليحة. اللي تحب تدي سلل تاع 3 45 تقول لي نخبيهم لها وتجي في اي وقت تديهم. حلينا كثروا لنا التفاعل عايشكم، وديروا j'aime و commentaire باش ما يتقطعش ال live. راهم سبحان الله. قلت لكم هذه اللي تحب ت commander ولا هنا في ال live تقول لي نخلي لها وتخير اللون اللي حابه، 3 ب45 ونخلي لها ونكتب الاسم ويجيو يديوها عادي من 5 تاع العشيه. ها ودبروا راسكم. قعدت ال gris وال marron وال noir، ال noir قعدت حبه واحده. عندنا هذيك ال bleu vert وال bleu nuit ثاني، هاهم. مازالت ال noir، جبنا الرامس. مازالوا كاينين. عندنا هذه ثاني، دوك نعتلهم. هذه تاع الولاد، تحطي ثاني فيها مكياج ولا ال brosse à dents ولا اي حاجه. وعندنا هذا الكيتشو، ها فيه زوج، هذا ب10,000. ها هو عندنا تاع المكياج هذه ثاني، هاي الصغيرة جبنا هذه وجبنا تاع القلب، ها هم كاينين 65. عندنا هذا، وشني هذه يا امي؟ شغل محقن هذا، هذاك شغل support تاعو. هاو هذا محقن وبيه بثلاث support، هاي شغل من الصغير للكبير. هذا ثاني هذا ال support تاعو. ال support تاعو هذا المحقن اللي تعمري بيه، ولا جاي وقت الهريسه، جاي الشتاء لازمكم قمعه. بالمناسبة تاع بكري عندنا هذا ثاني تاع الولاد الصغار، 3 ب45. عطيني. واش يعجبك ادي، واش يعجبك ادي. اولادي سر سعادتي، صباح الخير، فرحت بيك. عندنا في الاصفر والحانوت جديد راهو فيه بالعلا تويل روزا، هاني زدت عاودت لكم. عندنا les ceintures، كاين الاصفر كاين الكحل وكاين ال rose وكاين هذاك الشغل رايح لل rose، هام كاينين بزاف اللي سقسيو عليهم. هانا زدنا جبنا. هاي وين نزيد نروح وامي؟ نروحو من هنا الزجاج. كاين واحد هذوك هذو تاع تحلية راهم 6 ب15. هذو الجاموس تاعهم ما تامنوش واش مليح، 6 ب15. خلي لي في سلل في ال marron وال noir السوم سوسو. شوف قلتي لي خلي لي 3 سلل، يا اخي قصدك 3 كل وحده فيها 3 سلل marron و3 noir. شوفي السوم عاودي ثبتي لي برك واش طلبتي. 3 سلل قصدك وحده فريدة تاع 45,000 ولا 3 سيريات؟ 3 سيريات. هاي هايا وشني ثاني عندنا هذو تاع البيتزا ثاني راهم ب10,000. كاين ال rose وكاين الابيض. دوك نخرج لك برا ونعطيك لك العاب الاطفال. السوم عاودي confirmer لي برك عيشك. يبارك فيك اولادي سر سعادتي. الله يبارك فيكم، هذا عينيكم المليح. عندنا هذو المراوات هم 55,000، هاو زاد جايب منهم. هذو ثاني تاع الدوش هاو مازال كاين، هاي 35,000. السلل هذيك شوف قالت لك خلي لي وحده في ال marron وحده في ال noir، خلي لها اجبد لها وحده في ال marron وحده في ال noir، وزيدي عاودي ثبتي لي. ها روح نعطي لهم العاب الاطفال. راني خليت لك ها متاوعك، هاني خليت اللي تحب تزيد نخلي لها ولا تتفضل. ها واحدة فريدة marron واحدة noir، خلاص هاني خليت لك، هاني خليت لك. هاو معاكم اللوزي، او هرب، هاو هارب. نعرف ليه يحشم. ها من الالعاب تاع ها من الالعاب تاع الاطفال. الصراحة ولا ها الالعاب عندك هذه الجعليله هاي وزدنا جبنا ولا غير الالعاب مازال ما طرحوهمش برك، دوك يطرحوهم. هذه وشنو هي تاع هذه يا عمي بن ثابت؟ وشنو هذه؟ خبي فيها الكتب. عاود عدلها يتطبق يا اخي. شوفوا هذه مش مليح بدون تاع دقيق دوك نعت لك. هكذا خشوا الكتب. ايه هكذا. شوفوا شوف هذه تاع الكتب تاع الولاد الصغار هكذا، وتحطي لهم فيها الكتب. ها هذه ثاني تسخر شغل طاجير. هذه شغل طاجير. هذه بشحال مازال ما دارولهاش البرية، هذه جديدة. عمي بن ثابت قداه الطاجير هذيك سيكسبات. 250. 250 هذه الطاجيره تاع النيلو هي 250 تهبل. عندنا طابليت ثاني هام الكبار، الكراسة ثاني هانا زدنا جبنا. دوكا نروح لك البيدون تاع دقيق الاخت اللي قالت لي، وهذه فين يصورها وينعتونا كاينه ولا ما كانش، انا زدنا جبنا منها. هاو البيدون تاع الدقيق كاينين بصح هام الكبار، ها تاع طوب شيف يعيطول. هام الميدان الثاني اللي كاينين. المحل بالضبط وين راه؟ شافوا امام السكة الحديدية، انا في الكوا. وعندنا.